ابن الوسخه دي مريم. انا مريم تامر يابا اللي بتحط صوري. ولسه اللي مسوحك فراوله مسوحتك ولا لا؟ فراوله اللي بتديك اصول. بص يا محمد سعد، تعبان تعبان. ده كذاب، ده كذاب، ده كذاب، ده كذاب. هو كده، هو كده يا ابن المتنبه. ده ابويا، ده ابويا، ده ابويا. ابويا مش احسن من ابوكي. الله الله. اتحبس فيكوا اهو يا جدعان. جيت له مش هسيبه. حق ابويا مش هسيبه، وامي واختي. الصور دي مش ده انا هنكك يا ماشي. ده انا هركبك بس خلاص. اتقل واركب ماما اللي فرحانه بيك. مين يا ابن اللبوه؟ مين ده؟ انا هنكك. هتحبس مين يا ابن المتنك؟ حاجز مين ده؟ انت بتاع. خد يا ابن المتنك اهو. يتم. لا مش هيقول لي. انت فتح البتاع يا ابن المتنك. هات التليفون ده بدل ما نيجي. هات التليفون صور. انا اسف لكم يا لا مش اسف. لا مش اسف. مش من هنا. مش همشي. مش همشي. انا مش همشي. الحوار يسكت. طب استدرف عنه. والله صورت حاجه. هات تليفونات. فتح اللايف يا ابن اللبوه. هتعمل فيها ايه؟ يا ابن اللبوه امسك. استنى يا محمد. بس خلاص. ما رد. فتحت له دماغه. ما تقولوليش لا يا مريم. ابويا وامي واختي نو. ابويا وامي واختي نو. مش هسيبه. ماشي. انا مش هسيبه. انا اسمي مريم تامر. مش هسيبه. انا في جامعه صح. انا مش هسيبه. لا يابا انا كله تمام، مش محتاج حد راضيك. لاجل ابويا وامي واختي اتحبس عادي. مش في دماغي. ده نزل صورة ابويا ابن المتناكة. بس زي ما واحد، زي ما الدنيا كلها شافت صور ابويا وامي واختي، زي ما اتركب ده. انا عورته يا جدعان. انا عورته.